السلام عليكم. ازيك يا غالي؟ السلام. اخويا بس بنعمل له عمليه بس معلش، فاي مساعده بس. خير يعني ايه الصد؟ الصوت ده طالع منه، هو عنده متلازمه كده، شفت صعاب الكلاب؟ ده عنده حاجه زي صعاب الكلاب كده بس موجوده في الفراخ. ايه الصد ده يا باشا؟ انتوا منين اصلا؟ احنا من المبيضه يا غالي. مبيضه؟ اه فين المبيضه دي؟ المبيضه دي موجوده في الفيوم. فيوم عشان كده الصوت. بص اي حاجه بس بجد، والله العظيم والله العظيم انا فعلا مش شحات، بس انت شايف الحاله بتاعه بص. فاحنا بس بنعمل له بس عمليه بس اي حاجه. خد يا عم ربنا يشفيه. ايه ده 5 جنيه؟ انت عايز ايه؟ خلاص يا باشا شكرا يا باشا، روح يلا هات العلاج يلا اجري. محمود اصامبو خد ايه؟ بس كده مفتاح العربيه اهو. ماشي. ودي 50 جنيه عربيتي يا باشا. تغسلها لي غسله حلوه فين كده. الراجل اللي كان معاك؟ ايه؟ الراجل اللي كان معاك فين؟ انو ده؟ اللي خد ال 5 ده جنيه. حكايته حكايه. طب هات ال 5 جنيه انتوا نصابين. طب صلي على النبي يا غالي، ده السلام. حكايته حكايه. اتفضل قول. ده من ساعه ما جات له متلازمه الفرخه ديت وبيعمل الصوت ده لازم يبات في الغيط، يحب ينام وسط زرع ونجيله. يا باشا انت ربنا كرمك ومعاك عربيه ماشي يا عم، انت معكش عربيه صح؟ انت معكش عربيه؟ لا معيش. ربنا يزيدك يا عم. انتوا السلام عليكم. بتشتغلوني. هات يا عم ال 5 جنيه بتاعتي. انتوا نصابين. والله العظيم والله ما نصاب. هسيبك. يا والله عم ما هسيبك. يا عم صلي على النبي يا يا عم. عم ال 5 جنيه. هو كل ده عشان 5 جنيه؟ هات ال 5 جنيه بتاعتي. انت عملت خير صح؟ ما حدش هيشتغلني. مش انت عملت لا خير؟ ما حدش هيشتغلني. هات 5 جنيه. انت عملت خير صح؟ عملت خير. اعمل خير وارميه في البحر لا يا باشا بحر ايه؟ انت شفنا فين؟ هات ايه يا غالي فيها يا يا باشا. غالي؟ انا مش بداية عصافير يا عم الحمد لله انا ربنا كرمني ربنا واسعه يزيدك يا باشا. واخد بالك، ومعايا ايفون 17 برو كمان ماكس كمان واخد بالك. طب هات يا باشا. والحمد لله انت خير. المفروض تديني مش انا اللي اديلك. ماشي يا عم، احنا بنعمل له عمليه. هات يا باشا. ده شغلنا يا غالي. والله ما همشي غير لما اخد السلام الفلوس. عليكم. والله العظيم والله العظيم لا مش قسما يا بالله باشا والله ما والله هينفع. هات ال 5 جنيه. هفهمك انتوا حاجه صلاح. نصابين. طب اقول لك على انتوا حاجه. نصابين. هات انا اتهريت من الكلام ده. اديني ال 5 جنيه هقول لك بتاعتي. هديك ال 5 جنيه 50 او 100 اللي انت عايزه. اه. طيب هفهمك حاجه. ماليش بص. فيه. طب صلي على النبي. اديني يا طب باشا بص 5 جنيه بتاعتي. بص هناك هنا، دي كاميرا بتصور ودي كاميرا يا نهار بتصور. ابيض. يا جدعان انتوا هو الصوت ده ايه طيب؟ لا هو الصوت ده هو بيعرف يعمله، هو اصلا يعني انت عصبت الواحد بيعرف والله. يطلع صوت الكتاكيت. بس عايز اقول لك على حاجه، انت كل جنيه بتديه لواحد متسول انت بتشجع على انتشار الجريمه. تمام؟ فاحنا بس حبينا نوجه رساله كده، مش اي حد محتاج تديله، لان في ناس واخده الموضوع ده يا شغلانه. باشا انا طلعت ال 5 جنيه عشان الصوت اللي طالع ده. والله العظيم قلت له متسول. انا اسف انا صعب والله. عليا بصراحه. معلش حقك عليا هو والله عامل العظيم. ازاي طيب الصوت؟ هو صوت كده بيعمل. تاني. هات ال 5 جنيه. هات ال 5 جنيه. يا عم لا بص، خد ال 5 انت كده كده هتاخدها 100 200 اللي انت عايزه، اهم يا عم حاجه تكون ربنا ماشي يرزقك. مرضي. انت اهم حاجه عندك مشكله ان ده يزعق. لا لا ولا اي حاجه. انا اتشرفت بيك والله.